فيلم لا ريد سونيا يعيد تقديم واحدة من أشهر الشخصيات النسائية في عالم الفانتازيا بطريقة جديدة وجريئة، حيث تدور الأحداث حول المحاربة الأسطورية سونيا ذات الشعر الأحمر التي تنطلق في رحلة انتقامية بعد أن تم تدمير قريتها وسرقة سيف أسطوري يمنح قواه لحامله في عالم مليء بالسحر والممالك المتحاربة. تظهر سونيا كرمز للصلابة والحرية، وتواجه سلسلة من الأعداء والمخاطر، من سحرة يسعون للهيمنة إلى ملوك فاسدين يهددون بخراب الأرض. أداء البطلة كان قويا ومقنعا، حيث مزجت بين القسوة والعاطفة، وبرزت لمسات الإخراج في تصوير المعارك بعنفها وواقعيتها دون أن تفقد الفيلم روحه الأسطورية. كما أن التصوير والموسيقى ساعدا في بناء عالم داكن ومغو. أما السيناريو فقد دمج بين الخلفية التراجيدية للشخصية وحبكات جانبية أعطت العمق للعالم الذي تتحرك فيه. ورغم بعض الإيقاع البطيء في المنتصف، فإن الفيلم استطاع الحفاظ على اهتمام المشاهد حتى النهاية، من خلال تقديم شخصية نسائية قوية لا تقتصر على القتال فقط، بل تحمل فكرة التحرر والتحدي، مما يجعل لا ريد سونيا تجربة مميزة لمحبي أفلام الفانتازيا والمغامرات التي تدفع بالشخصيات النسائية إلى الواجهة بقوة وثقة. You can have this and these. And that protects. Nothing. The crowd will love it.